مجرد استذكار لهم، تصحيح لبعض الأشياء. المهم، فنفس ما قلنا، هذا البث يعتبر أساس الأمالجم. بنفس الوقت لا تركز بس على الأمالجم، ركز على الكومبوزيت. هسه طب الأسنان كلها كومبوزيت، الأبحاث الموجودة كلها على الكومبوزيت والبوندينج والإتشنج وذن السوالف. الأمالجم مو نقول إنه فاتت عليه، بس حاليا الاحتياج مال الناس، احتياج المجتمع كله كومبوزيت، حشوة بيضة. يعني نادرا تلقى إنه واحد يجيك يقول لك أريد حشوة سودا لين قوية. فاضبط منا ومنا. نبدي نبلش، وقبل لا أبلش إنه هذا البث راح ينحفظ إن شاء الله. وأي سؤال أنا هسه ما راح أقدر أجاوب، لأن أنا ما جاوبه على التليفون، جاوبه على الشاشة مال اللابتوب. على منه خلاص إن شاء الله راح أخلي مساحة شوية إنه نجاوب بيها إذا واحد سؤال أو استفسار. نبدي بسم الله الرحمن الرحيم. احنا بشكل عام من نريد نسوي اي كافيتي مالتنا، سواء كلاس 1 كلاس 3 بمختلف الكلاسات. عندنا مجموعة من البرنسبلز اللي احنا لازم نحققها بالكافيتي مالنا. هاي البرنسبل جزء منها يعني انه بنظافة الكافيتي، جزء يعني منها بالشيب مالت الكافيتي، جزء منها يعني بالريزستنت مال الكافيتي، وان الحشوة ما توقع. لان كل المشاكل اللي احنا سامعينها على الامالجم السبب بيها هي هاي البرنسبل اللي احنا ما محضريها او ما مكمليها. فلما نسمع انه حشوة وقعت او حشوة انكسرت او حشوة كسرت السن، او مثلا آه، واحد سوى امالجم وصارت اندو، او مثلا كافيتي مو نظيفة وصار بها سكندري كيريز، هي المشكلة هي مو الامالجم سوتها بنفسها. الامالجم يجوز انه شاركت بجزء، بس المشكلة انه هو بالطبيب اللي يشتغل الكافيتي، الكافيتي ما سواها نفس، يعني مثل ما نقول كافيتي بهاي البرنسبلز الكاملة للامالجم. بشكل عام انه احنا بالامالجم ما نبدي نشيل كيريز، نبدي نسوي هاي البرنسبلز، نحضر الكافيتي مالتنا، فراح نشيل تو ستراكشر. بينما بالكومبوزيت لا، احنا فولو ذا كيريز، وين ماكو كيريز شيله وتحشي. بينما بالامالجم هالشي ممنوع. يعني انا اشوف هواي طلاب بالعيادات اول ما يبدي يشيل الكيريز، وانه بيجي يسوي ريتنشن مين، الريزيستنت مين، الكونفينيوس فورم، وهذا الشي خطأ. انت لازم تسويهن هن وبعدين يلا شيل الكيريز. وهسه راح نشوف البرنسبلز، ما راح نشوف اول واحد من البرنسبلز يقول انه شيل الكيريز، لا. اول وحده من البرنسبلز سوي الاوتلاين، نوبل ريزيستنت، نوبل ريتنشن، نوبل كونفينيوس فورم. بالاخير النقطه الخامسه يلا شيل بقايا الكيريز. يعني انت اول وثاني ما راح اسوي الشيب او الفورم مالتك مال كافيتي، راح ينشال كيريز. المهم نبدي باول وحده الاوتلاين. يقصد بها هي الشيب او الاوتلاين، الاوتفيت مالتنا مال الاوتلاين شلون صاير مالت المارجن. هنا صور هاي كلاس 1، والكافيتي مالتنا حسب التوث راح تتغير، يعني يتغير شكلها. مال البري مولر واحد عن المولر، والمولر يختلف عن المولر اذا كان ببكال اكستنشن لينجوال اكستنشن. بس بشكل عام اكو قواعد عامة انه انت لازم تخلي الكافيتي مالتك، الكافيتي مارجن لازم تكون على الساوند تو ستراكشر. وهذا معناه انه انت لازم تكون شايل كل الكيريز، ومو شايل الكيريز بمعناها، وانما انت مسوي ريتنشن مين وريزيستنت والفورم مالتك كامل، والبقايا مالت الكيريز شايلها. فلما تجي تبوع على المارجن مالتك مال الكافيتي، الحدود مالت الكافيتي ما راح تلقى بيها اي كمية كيريز، سواء بالفلور او الوول او الكافو سيرفيس انجل. الكافو سيرفيس هسه راح نشرحها بالصور، بس هي الانجل اللي يصير بين الكافيتي مالتك والسيرفيس مالت الكافيتي، الاوكلوجال سيرفيس مالت التوث مالتك. فبشكل عام احنا لازم يكون المارجن مالتنا نظيفة 100%. النقطة الثانية هي الاكستنشن فور بريفنشن. نفس ما قلت بالكومبوزيت نشيل بس الديستال فوسا اذا كانت بيها كيريز، بينما بالامالجم لا، لازم نشيل الديستال فوسا، الميزيال فوسا والسنترال فوسا، وتفتح الجروبات بيناتها وتسوي الشيب اللي المعروف مالتنا. ممكن دكتور احنا نفتح بس الديستال فوسا؟ يعني اكو بالامالجم بالمحاضرة النظرية مالتها انه اكو فد ديزاين اسمه بوكس اونلي بريباريشن، بس هذا يعني له شروط، واكو اطباء يشتغلوا. واحدة من شروطه انه البشن يكون يعني الاورال هايجين مالته كل زينة، محافظ على اسنانه، الكيريز مالته، الكيريز اندكس مالته كلش قليل، ما عنده هواي كيريز. بس التساؤل هنا، أنا اذا عندي هيك بيشنت ومحافظ على اسنانه، ليش اشتغل ديستال بوكس بامالجم واسوي ديستركتيف واشيل ساوند؟ خب اشتغل كومبوزيت. فهذا الديستال بوكس يعني بالماضي كانوا يشتغلون، لما كان الكومبوزيت ما متطور كانوا يشتغلون هذا الشيء. اما حاليا لا، كومبوزيت.
النقطة اللي وراها انه المارجن مالتنا لازم تكون بكلينسبل اريا، بمعنى انه منطقة توصلها الفرشة يوصلها الخيط بسهولة تتنظف. ما اخلي المارجن مالتي مالت التوث اللي تطخ الفلينج بمكان بصعوبة توصل له الفرشة والخيط. مثل يا مناطق مثل الكونتاكت مالتنا، الكونتاكت هي منطقة شوي معقدة. بعض الكيريز يكون واصل لحد الكونتاكت اريا بين ال 6 وال 7، بين ال 4 وال 5، بين ال 5 وال 6، بغض النظر عن اي توث. فاني لما اجي اشيل الكيريز بشكل كامل واكمل واباوع على الكافيتي مالتي، راح اشوف انه الجنجافل سيت مالت التوث خصوصا بكلاس 2 راح اشوفه adjacent للبصفوة اللي هو ال 6 او 7 مثلا adjacent tooth. بس شنو الكونتاكت مالتي التنظيف واصل لحدها، اني ما اريد يوصل لحدها، لان اذا اخلي الفيلنج فوق المارجن مالت التوث ويصير عندي المارجن والفيلنج بيناتهم خط واحد، وهذا الخط موجود او شلون نقول الكونتاكت بيناتهم موجود ضمن الكونتاكت اريا مالتي، هنا التنظيف راح يكون صعب، لان هنا الفرشة ما توصل وما اقدر افنش او ابولشه. لذلك اتوقع انه راح تصير بي مشاكل هواي. لذلك انا دائما اميل انه انزل الفيلنج مالتي الجنجافل سيت، انزله جوا الكونتاكت بنص ملم الى ملم. اللي اشتغلوها بالفانتوم هالسنه فاهمين قصدي، وجماعه الرابع والخامس همينه فاهمين قصدي. هاي كايديال. بس لما احنا نجي للواقع راح نشوف اصلا انه مرات اغلب الاحيان انه السن اصلا التسوس مالته نازل جوا الكونتاكت مالت الادجيسنت. فهاي الفكرة لازم تظل بالبال، انه انت اذا عندك كيريز الليفل مالته واصل حد الكونتاكت ونظفته وبقى الليفل مالت التوث ويا الكونتاكت، لا لازم تنزل تقريبا نص مليم. لان انت دائما حاول تطلع من مناطق الكونتاكت القوي، لان مناطق الكونتاكت راح ما توفر لك سيلف كلينسبل اريا، ما راح توفر لك منطقة سموث يزحلق بيها الاكل، بهذا المعنى يزحلق بيها الاكل ويروح، لا راح تتعقد، راح يشلب الاكل، لان المنطقة تكون خشنة. لان احنا نعرف المنطقة اللي بين التوث وبين الفولينج يحتاج لها فينيشنج وبولشنج. فاذا انت هاي المنطقه ما تكسرها بين توثين بالكونتاكت اريا، لا تقدر تدخل ديسك مثلا ولا تقدر تدخل ستريب، فشو راح تبولشها؟ فهاي المشكله الاولى. الشغله الثانيه هي شغله مهمه، البارحاني ما خليتها هوايه بالستوريات اللي نشرتها وانما ذكرتها بصورتين. الفرق بين هذا الديزاين وهذا الديزاين، بغض النظر انه هذا بوكس اونلي وهذا كلاس 1 مفتوح بي كلاس 2، هو هذا الاس كيرف، الريفرس كيرف يسموه. الفكرة من عدة انه انا هنا لما اسوي فلينك فهاي المنطقة هنا هذا الجزء بالخصوص راح يكون adjacent كلش للتوث اللي بصفه، فانا هنا ما راح اقدر اسوي له finishing وبولشنج، فراح يبقى بي خشونة. هاي مرة راح تعتبر self cleansable area، نفس فكرة الجنجافل سيت لما يكون بالكونتاكت. فاني بهيج حالة راح اروح غير شيء، انه اسوي هذا الاسكير او الريفيرس اسكير. راح اعرض الكافيتي، صح راح اشيل من التوث ستراكشر، بس راح اعرض الكافيتي مالتي لدرجة انه التوث والريستوريشن المارجن اللي بيناتها راح تكون بسيلف كلينسبل اريا، راح تكون شلون نقول مكشوفة. ما راح يشلب، يعني اقدر اسوي لها فينيشنج بسهولة، اقدر اسوي لها بولشنج بسهولة. الاكل ما راح يتشلب بيها، راح تكون سيلف كلينسبل اريا، هي تنظف نفسها من وحدها، نفس سالفة الجنجافل سيت بالكونتاكت اريا. النقطة الرابعة هي انه انت لازم المارجن مالتك يعني مو تسويها على حساب الاجزاء اللي تعطيك قوة للسن، واحنا نعرف ان الاجزاء اللي تعطينا قوة للسن هي المارجن مالتنا، سواء الرج، اهم شيء الرج، خصوصا الاوبليك رج الموجود بالابر 6 بالعيادات هواي يفتحوه، وهذا الشيء خطأ. انت اذا تشوفه تنظف، طبعا احنا الابر 6 دائما من نفتحها تو كافيتي isolated، يعني بعيدات عن بعضهن، distal cavity وميزيال cavity، بينات الاوبليك ريدج هذا يكون نظيف لانه ساوند. لما تجي تباوع بالميزيال او الديستال كافيتي وشوف انه الرج مالتك جوا اكو كيريز، احنا نسميه اندرمايند، بذاك الوقت نقدر نشيلها. بس انت اذا شفته ساوند تو ستراكشر ما في كيريز ولا اي علامه من علامات التسوس، فهنا ممنوع منعا باتا انه تشيل، لان قوه الابر 6 ما او الابر 6 والابر 7 ماخذه من الاوبليك رج. هاي شغله. كذلك عندنا الرج مالتنا اللي هو المارجنال رج بهاي الصوره، الثيكنس مالته تقريبا اقل شيء لازم يكون 1.5. اذا انت ضعفته هذا ما راح يتحمل فلينج، فانت لازم تفتحه. يعني هو كلاس 1 صحيح، والرج نوت انديكيتد للريموفال، بس انت هنا شلته بسببك انت انه انت ضعفته بخطأ طبي من يمك، فانت لازم تخلي هاي السالفه ببالك انه انت مو يعني اي شيء تشيله، لا هنا يكون نظيف خلاص عوفه، لان هاي المناطق هي تحدد لك قوه السن.
فبشكل عام انه احنا عندنا كل توث يكون له ديزاين معين. السكس الديزاين مالته اللور 6 يختلف عن الابر 6 اختلافا اعتمادا على عدد الجروفات، اعتمادا على الفوسات الموجوده، اعتمادا على حتى على عدد الكسب. فالديزاين مالتي يختلف. الفور كذلك، الفايف كذلك. اذا كان عندي بكل اكستنشن، لينجوال اكستنشن، اذا كان بس اكستنشن ويا بكل بت، اذا كانت بس بكل بت بدون اكستنشن، هنا الاكستنشن ما يحتاج افتحها. فهاي السوالف كلها انا اخليها بالحسبان حتى ما اشيل توث زياده عن اللزوم، لان هو اصلا الامالجم انا من خليته اصلا انا شلت من التوث ستراكشر، فمو انا نوب اجي اشيل من السن بشكل زايد. خلصنا الفورم الاول اللي هو الاوتلاين مالتي. هسه اجي احدد الريزيستنت فورم. بشكل عام الريزيستنت هو الشيب مالت الكافيتي او الفورم اللي راح يخلي لي الريستوريشن مالتي والتوث يتحملن الكسر، فلا الفيلينج مالتي تنكسر ولا التوث مالتي ينكسر. اكو بي مجموعة من الكرايتيريا اللي لازم تتوفر. اول كرايتيريا هي الفلات بالبل فلور. طبعا شافوا جماعة الرابع اللي دخلوا هالسنة العيادة انه السينيور لما يجيهم يقول لهم الفلور لازم اريده فلات، ويحرك بيه البروب يشوفه فلات لو لا. الفكرة من هذا الفلات بالبل فلور راح يخلي انه الكافيتي مالتك تكون عدلة، فلما تخلي بيها ريستوريشن راح يكون الريستوريشن عدل فلات. هذا الفلات راح يخلي الستريس مالتك يتوزع بكل الاتجاهات، فراح يمتص التوث مالتك، يمتص هذا الستريس، وما راح يصير عندك لا فراكشر بالكافيتي اللي هي التوث ولا فراكشر بالفلنج نفسها. بينما على العكس اذا انت سويت الكافيتي مالتك الفلور مالتها مو فلات، وانما مثلا سويت راوند صاعد ونازل، فهذا راح يسبب لك شغله انه الفورس مالتك من تسلط على نقطه راح تسوي شير. الشير معناه انه شلون امثلكم، يعني شايفين حركه الستيرن من ايدك اليمنى تفر على اليسرى، وايدك اليسرى تجوه تفر على اليمنى، هاي الحركتين باتجاهات مختلفات لما يكونوا متوازيات. اتمنى ان تكونوا تخيلتوا المثال. هاي فكرة الشير. جماعة الماتيريال مرحلة ثانية يعرفوه. فهاي الفرة مالت الفولينج، لان الفلور مالتك راوند راح تخلي الامالجم يحاول يفتر، فلما يحاول يفتر راح يكسر لك التو ستراكشر اللي هو هذا. فهذا الفراكشر صار السبب بالتوث، حتى هي مو الامالجم نفسها كسرته، وانما الكافيتي ديزاين مالت الامالجم انت سويتها بصورة خطأ لذلك انكسرت. هاي النقطة الأولى. النقطة الثانية هي الانترنال لاين انجلز مالتك. انت اوكي سويتها فلات نفس هاي بالصورة فلات، بس عندك الانجلز مالتك الزوايا، هنا الزاوية تكون شارب على العكس من هاي الزاوية مسوي لها راونديشن. زين سؤال هنا بخصوص هذا الكافيتي، احنا هنا نسويها فلور. الفلور مالتنا نعدله بالانفيرتد بير، بالهاند بيس اذا كنا كلش ديب، وبالتوربان اذا كنا شوية يعني ببعد يعني بعيد عن البلب. اما الانترنال هنا نسوي لها راونديشن. هنا الراونديشن الفكره من عنده انه اذا تسوي حافه خشنه بالامالجم، هاي الحافه الخشنه راح يتركز عليها ستريس، لما يتركز عليها ستريس راح تنكسر. فاحنا ابتعادا عن هذا الشيء نسوي راونديشن، والراونديشن يصير براوند بير، يكون مال هاند بيس سمول سايز، امشي بيه على الانجل الانترنال لاين انجل الخشنه اللي تكون عفو شارب حاده، افوت بس اشخطها وافوت عليها راح يصير بها راونديشن. وبهاي الحالة راح اضمن انه ما راح يصير عندي ستريس كونستريشن بنقطة معينة، وانما ستريس يتوزع على كل البارت مالت الكافيتي مالتي، فراح يمتص التوث ويقل. بمعنى انه الامالجم القوة مالته ما راح تتركز بنقطة فتكسرها، لا راح تتوزع على كل التوث، فراح تكون قليلة بالنسبة لأي جزء معين. وهاي الصورة الثانية هي همينة مثال انه كل الانجلز مالتي اللاين انجلز كلها بيها راونديشن، نفس الفكرة انه انا سويتها بالبير مالتي. ثالث شغلة هي الانسبورتد انامل. احنا لازم نعرف انه الكيريز مالتنا ينتقل بالدنتين اكثر من الانامل، وهاي كليتنا شايفيها ونعرفها انه لما نجي نحفر الانامل شي قليل ونطب جوا الدنتين نلقاه فارش، نفس فكرة الهرم انه التب مالته بالانامل والبيز مالته العريضة بالدنتين. فاني لما اجي اشيل دنتين هواي واحصل دنتين هواي واشوف الانامل اشيل شوية من عده، فهنا راح اوصل المرحلة انه هيجي يصير عندي من جوا دنتين كل شوية مشهور ومن فوق انامل. اركز بهذا الانامل. هنا الانامل ما علينا بيه صحيح، بس هنا الانامل انه جوا اكو فراغ، هذا الفراغ معناه انه اكو دنتين مشيول. شافوا انه الانامل هو الانامل بطبعه بريتل. بريتل يعني شنو بريتل؟ يعني
شلون نقول انه يتفتت او ينكسر، يحتاج فد دعامه جوا تسنده. هاي الدعامه الدنتين، بس هنا الدنتين احنا شلناه لانه متسوس، فالانامل هنا راح يبقى بدون اي دعامه جوا، فنسميه انسبورتد، ماكو شيء يدعمه. هذا الانسبورتد اذا اسوي اني فولينج وحشي، حتى اذا حشي جوا امالجم واكمل ويروح البيشنت، اي ستريس يصير بالاوكلوجن على هذا الامالجم، العفو على الانامل، راح يطق. لما يطق راح ينكشف لي الامالجم الجوا، الكونتاكت او المارجن مالتي راح تكون مكشوفه، راح يصير عندي ليكج، ولما صار عندي ليكج راح يرجع لي سكندري كيريز وترجع لي مضاعفات كليتها. هاي الصورة نفس الفكرة هنا. فهنا أنا لازم إنه أشيل الانسبورتد انامل. طبعا فكرة الانسبورتد انامل أنا مو تصير بس بالأوكلوجن، تصير حتى بكلاس 2 بالبوكس مالتي. لذلك أنا البوكس مالتي إذا ضعيف كلش وبي انسبورتد لازم أشيله، لأن إذا ما ينكسر هسه راح ينكسر بعدين. فأنا أكسره بيدي وأعوض الفولينج صحيحة أحسن ما ينكسر بعدين والفولينج يصير بها سكندري كيريز وليكج، وصير مشاكل عند البيشنت وأخسر سمعتي أو أخسر اسمي. هاي الشغلة المهمة. فاشيله هنا اعتمادا على الدبث، بس بالغالب ينشال احنا بالفشر بير مالتنا مال التورباين. بيرات التورباين اكو البعض ما يسيطر عليها، خصوصا بعد هسه هو يبدي يريد يشيل على كيفه من التو ستراكشر، خصوصا بالاماكن الديب. البيرات مالت التورباين تيجي كلر كودد، يعني بيها الوان، اللون الاسود والازرق ذني يشيلن كلش هوايه، اللون الاحمر يشيل وسط، اللون الاصفر والابيض ذني نسميه الفينيشنج بير، ذني يسوون لنا فينش بعدين راح نحكي عنهن. فانتوا لما توصلون المكان هيجي مكان تخافون لا تشيلون هواي من تو ستراكشر، بعدكم ما جاي يسيطرون على البير الازرق، جيبوا البير الاحمر، نفس السعر ونفس الشيء، بس الفرق انه البارتكلز مالته اللي تقطع راح تكون السايز مالتها شلون نقول اقل او اصغر من البارتكلز اللي تقطع بالازرق وبالاسود. فهنا راح يشيل شويه من التول ستراكشر، فاذا غلطت بالبير فلت من ايدك البيش يتحرك، راح ينشال تول ستراكشر بس اقل مما متوقع، فراح تكون شويه كونسرفتيف. طبعا هاي بس بالبدايه، بعدين لما ايدك تتعود على التورباين والحركه السريعه بيه راح يكون البير الازرق يعني لبلب، يركض تركض بيه وتنظف الكافيتي وتخلصها يعني حتى ب5 دقائق ككلاس 1 دا احكي. بعيدا عن الكلاس 2، يعني احنا دائما المفاجات تصير لنا بالكلاس 2 لما نفتح الكونتاكت نخاف على الجيست لا ينضرب، ولا اكثر كيسات اللي انه بالبير ضرب الكونتاكت وضرب الادجيسنت، لما تنضرب الادجيسنت بالامتحان زيرو، لان انت هنا سويت اياتروجينيك ديفكت للبيشنت، ديسوردر صار عنده. هاي المنطقه اللي انضربت الادجيسنت راح تكون شارب، خشنه العفروف، راح يجمع بيها اكل، راح يسبب له كيريز بسن ما بيه. لهنا اوكي. فالانسبورتد مالتنا احنا قلنا لازم ينشال. هسه نجي على الويدث مالت الكافيتي. اللي يعرف راح يقول لي دكتور هي مو نفسها الكونفينينس فورم؟ لا، هنا راح تختلف عن الكونفينينس فورم بشغله بعدين نحكيها. الويدث مالت الكافيتي هنا يقول لك انه انت لما تيجي تسوي الكافيتي مالتك لا تسويها عريضه كلش او ضيقه كلش، على حد الكيريز، لا تضعف التو ستراكشر مالتك، لان كل ملي يشيله من كسب، كل ملي يشيله من رج، هذا راح ياثر على القوه مال تحمل السن، فكل ما قلت قوه السن راح تزداد فرص كسره بالمستقبل. هاي اهم نقطه. وأهم طبعا نفس ما قلت لكم، هاي دائما انا راح اكررها، الكسب والرج نقاط القوه مالتك بكل سن، خصوصا كابر 6 اللي عندنا الاوبليك رج، الفور مثلا والفايف الكسبات عندنا بيها كلش مهمه، وبقيه الاسنان موجود بيها المارجنال رج مالتي احافظ عليه ما اضعفه. زين انا اذا زيدت الويدث مالتي مال الكافيتي نفس ما قلنا راح ينشال عندي هواي من التو ستراكشر، اللي راح يبقى راح يكون ويك ريمينينج تو ستراكشر، بالتالي راح ينكسر بالمستقبل. اما اذا كانت نارو، هنا راح تتعارض ويا الكونفينينت فورم. الكونفينينس فورم او الكونفينينت فورم معناه الفورم اللي اقدر اخلي بيه الادوات مالتي. تخيل انت سويت الكافيتي مالتك كلش صغيره كلش ضيقه، باعتبار انه تريد تصير كونزرفتيف، بس لما تخلي الامالجم مالتك، الامالجم الكوندنسر ما يدخل، يعني جاي تخيل الثيكنس مالت الكوندنسر، الكوندنسر ما جاي يدخل بالكافيتي يسوي لك كوندنسيشن. فهذا احنا نسميه convenience form، انه انت لازم يكون عندك فورم يسمح بمرور الانسترومنت مالتك للكافيتي حتى تسوي كوندنسيشن، يسمح للانسترومنت مالتك تدخل حتى تشيك الكافيتي مالتك من وولز، من فلور، من كافو سيرفيس انجل، تقدر تشوف. وهاي راح احكيها بالتفصيل ان شاء الله بالكونفينينس فورم. النقطة الخامسة هي السموث بالبل فلور. شافوا انه الكافيتي مالتك حتى اذا كانت يكون فلات لازم يكون سموث ما يكون شارب، لان اذا كان شارب الستريس ممكن تتركز على المناطق العالية، جاي يشوفون هاي هنا منطقة عالية منطقة ناصية،
كل ما الستريس مالتك يجمع على مناطق مرتفعة او على مناطق ديب، هنا راح يسبب لك كسر بالريستوريشن، لان الفورس راح تتركز بمكان، يصير ستريس كونسنتريشن على مكان فينكسر. بينما اذا كان سموث فخلاص، ما دام صار سموث فالفورس راح تتوزع على الكل. الفورس يعني هو نفس الستريس، راح يتوزع على الكل، فما راح يصير عندك مشكلة لا بالتوث ولا بالفلينج مالتك. نجي هسه على النقطة اللي وراها. هسه احنا لحد هسه جاي نحكي كريزيستنت فورم، بعدنا ما واصلين للريتنشن فورم. عندنا في شيء اسمه الدايفرجنس، هواي ما يميزون بين الدايفرجنس والكونفرجنس. الدايفرجنس معناه مفتوح اللي فوق، الكونفرجنس معناه مفتوح اللي جوا. الكونفرجنس شايفين التنورة مال البنية من فوق ضيقة على خصرها ومن جوا عريضة، هاي الفكرة مالت الكونفرجنس. الدايفرجنس بالعكس، مفتوحة اللي فوق. فهنا احنا عندنا الميزيال والديستال وول مالتك لازم تكون بارل متوازيات او سلايتلي دايفيرج، هذا من ناحية صاير ومن ناحية صاير. هذا الشيء راح يعطيني ريزيستنت فورم. لان احنا طبعا هسه راح نحكي الريتنشن، راح تقولون ليش ما سوينا هنا كونفرجنس؟ هنا بالميزيال والديستال عندنا كمية دنتين قليلة. هو صح احنا لازم نسوي كونفرجنس، بس هنا اذا اسوي كونفرجنس ودنتين اصلا عندي قليل، فانا راح يصير عندي unsupported enamel، واني ما اريد هذا الشيء. فهنا انا سويت دايفرجنس حتى احافظ على كمية الدنتين الموجودة. فهاي اللي يسموها زين انا الا دايفرجنس ما اقدر اسوي بارل، لا تقدر تسوي بارل، بس اذا ما سيطرت والبير فلت تقدر تسوي دايفرج. ودايفرج طبعا النسبة كلش قليلة، يعني لما نحسبها بالزوايا فهي لا تتجاوز 10 درجات، 5 درجات الى 10. هسه هنا النقطة السابعة، هاي شوي اكو دوخة. عندنا في شيء اسمه اكزيو بلبل لاين انجل. نجي الاكزيال وول اللي اذا سامعين بيه هسه هذا كلاس 2، هاي الفلور مالتي مال الكافيتي، هذا الجنجيفال سيت اللي هو هذا الوول الصاعد من الجنجيفال سيت للفلور مالتي مال الكلاس 1. هذا الفلور الصاعد يسميه اكزيال وول، اللي هو يكون ادجيسنت للبلب مالتك. الزاوية بين الاكزيال وول والكلاس 1 اللي هي بلبل، هاي الزاوية ان شاء الله جاي تشوفوها واضحة. هاي الزاوية لازم تصير بيها راونديشن، او نسوي لها بابل، تكون راوند مو شارب. اذا تكون شارب تخيل انه راح يصير فوقها املغم، الاملغم من راح تعب عليه الفورس راح تنتقل الى منطقة شارب فراح تنكسر الاملغم. بينما اذا كانت راوند نفس الفكرة، راح تتوزع الفورس والستريس على كل الفولينج مالتك على كل المناطق، فما راح يصير عندك فراكتشر او اي مشكلة. طبعا ممكن واحد يسأل شنو هذا الواحد المقصوص؟ طبعا هذا باند، بس انا الصورة قاصة فصار هيك. هسه هنا جنجافال كافو سيرفيس لاين انجل، هاي هنا الكافيتي مالتي، هذا الجنجافال سيت، هذا الاكزيال وول، هاي الكافيتي مالتي. هنا الجنجافال سيت مالتنا لما نجي نحكي عليه هم لازم يكون بنوع من الراونديشن، ما يكون باي منطقة شارب. حتى نمنع اول شيء الانسبورتد انامل، والانسبورتد انامل نرجع نفس القصة انه ما حتى ما ينكسر، لان ماكو جوا دنتين حتى وان كان جوا انامل، حتى وان كان جوا العفو الاملغم مالتي، لان الدنتين شلون نقول يعطيني كوشنينج افكت. شلون الكوشة تمتص الصدمات، الدنتين نفس الفكرة. النقطة اللي وراها هنا بعد يبدي الشغل. هنا يعني شلون نقول المعلومة مهمة كشغل، الثكنس مال الاملغم. هواي يتساءل انه انا شقد انزل بالكافيتي او التوث بي كيريز شوية، شقد اوصل ليه حد واوقف. احنا لازم نخلي ببالنا ان احنا اقل ثكنس للاملغم ممكن ان نعتمد عليه هو مليم ونص. اقل من المليم ونص الاملغم ما راح تتحمل، بس تعض عليها راح تطق. مليم ونص اوكي، 2 مليم، 2 مليم ونص، 2 الا، هاي كلها عادي باعتبار انه الكافيتي مالتنا ديب، او ممكن السن مسوي له اندو. كل ما زاد الثكنس ماكو مشكلة، بس المشكلة اذا الثكنس مالتي قل جو الواحد ونص، هذا not acceptable، راح تنكسر. زين مالتي السمنت الى نص مليم، فانت اذا سويت الكافيتي مالتك 2 مليم فهذا كلش كافي ان انت تخلي سمنت وتخلي املغم، الا في حال ان انت السمنت ما سيطرت عليه وصار الثكنس مالته كلش عالي، فبهيج حالة راح ياكل من حصة الاملغم. نجي هسه النقطة الاخرى، الكارفينج. دكتور اسوي كارفينج للاملغم لو ما اسوي؟ انا اعوفها هيجي، هاي المسحة، شايفين اكو واحد يخلي املغم ويدوس عليها بصبعه يمسحها، وها هي. احنا لازم نخلي ببالنا الكارفينج شي حلو،
مو شيء مو حلو، خصوصا هسه جاي نشوف بس يعني بالفيسبوك، الانستغرام، اي وسائل تواصل، الكارفينج جاي يصير ماركتينج للطبيب اللي يشتغل بيه. فالكارفينج اوكي حلو، يعني اكثر الناس اللي ايدها حلوه والها واس بالنحت، واكو ناس لا مالها واس تسوي سمبل اناتومي. شافوا انه انت لما تسوي كارفينج لازم تنتبه على شغله. هذا اللي يسوي كارفينج وينحت بالسن ويسويه بشكل اوفر، هو بشكل عام جاي يشيل من الثكنس مالت الامالجم مالتنا. فلما يبقى يشيل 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 تحت مسمى الكارفينج راح يقل الثكنس مالت الامالجم الى 1.5 ويجوز اقل. فاذا اقل جو 1.5 صحيح شكلها حلو، بس عاجلا او اجلا لا راح تنكسر. فهاي المشكله بالاوفر كارفينج. زين اذا اندر كارفينج خليت قطعه ومسحتها وطلعت البيشنت، انت خلي ببالك ما دام ما سوى السمبل اناتومي، ما حددت وين الرج، ما حددت وين الجروف، ما حددت الفوسة، مجرد طبقة عدلة. فهنا انت لا تنسى انه البيشنت يريد يعض. لما يعض احنا الاوكلوجن مالتنا كسب فوسة، فاي فوسة بالسن انت سويته ما موجودة راح يجي يطخ بيها بمكانها الكسب مال الاوبوزنج توث. فلما يجي الكسب مال الاوبوزنج توث يعض وما يلقى الفوسة وانما يلقى فشي عالي، البيشنت راح يحس اكو علو بالحشوة، راح يبقى يعض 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 لو هي تنكسر لا تكسر للسن، اذا ما صار طبعا ويرنج بالاوبوزنج توث بالكسب مالته. فاحنا هنا لازم ان ننصيها، نسميها هاي سبوت. شلون ننصيها؟ اما نشيل من عندها ونحافظ على البصمه مالتنا بعد ما مسحناها باصبعنا، او يجينا بعد 24 ساعه بالبير مالتنا بالتورباين بنشيلها بالهاند بيس. الهاند بيس بيها اهتزازات تهتز فما راح يشيلها بسهوله، بينما التورباين بالبير مجرد طخات بسيطه على النقطه راح تنشال. فاكمل بيها نفس ما قلنا اشيلها. وافضل من هذا كله انه انا اسوي سمبل كارفينج، احدد وين الجروف وين الرج وين الكسب وخلصت. هسه جينا على النقطة 11. طبعا هاي نقطة 11 دائما تجي بالامتحانات. الكابو سيرفيس لاين انجل مالتنا ما يسموها بهذا اسمها بالامتحان، يسموها بط جوينت. البط جوينت هو نفس الاسم مالتها. الكابو سيرفيس نجي نقسمها، الكابو يعني هي الكافيتي مالتي هاي، السيرفيس هو الاوكلوجال سيرفيس، الزاوية اللي بيناتهم ما اعرف اذا واضحة او لا. هاي الكابو سيرفيس لاين انجل مالتي هاي لازم تكون 90. زي ممكن تكون اقل بشويه، اقل بشويه اي ممكن، بس هنا ايش راح تكون؟ راح تكون بها الكونفرجنس اللي احنا كنا متفقين عليه. فاني اريدها شويه 90. 90 مقبوله، كلش مقبوله، بس اذا سويتها كونفرجنس بعد افضل. هسه راح نحكي عليها بالتفاصيل. زين اذا سويتها بالعكس زايد اكثر، يعني ما سويت كونفرجنس وانما سويتها زياده عن اللزوم، هنا راح يصير عندك انسبورتد انامل. اذا فتحتها اكثر صارت مفتوحه اللي فوق فايته، هنا سويت دايفرجنس. هذا الدايفرجنس يعتمد على المكان، اذا انت كنت ميزيال وديستال هذا مقبول، اذا كنت بكالولينجول هذا ما مقبول. فهي هاي الفكره. بالامتحان شي يجيبون؟ ما يقول لك الكابو سيرفيس لاين انجل ايش قد تكون، لا يقول لك البات جوينت مالتك ايش قد لازم يكون. فهو البات جوينت هي نفسها تسمية الكابو سيرفيس لاين انجل. نجي هسه على الريتنشن فورم. الريتنشن فورم بشكل ملخص هو الشكل الكافيتي مالتك اللي يمنع لك الريستوريشن انه توقع. احنا هو سامعين انه الامالجم وقعت، السبب وقعت انه ما بيها ريتنشن. لما نحكي عليها بشكل بسيط، اول شيء عندنا في شيء اسمه الكونفرجنس فورم. الكونفرجنس فورم يصير بين، هو نفس شكل التنوره، يصير بين البكل واللينجوال او البكل والبليتال وولز. لما نشوف هاي هنا الكافيتي مالتنا من فوق الدايمتر مالتها ضيق بينما من جوا عريض. لما اخلي الامالجم والسيت بعد صعوبه تطفر. هنا صوره واقعيه مايله، فلما اخلي امالجم والسيت بعد بصعوبه يطلع. هاي النقطة الأولى. النقطة الثانية أنا لازم أسوي دوف تيل. الدوف تيل شايفيها لما نشتغل كلاس 1 أو كلاس 2. الفكرة من الدوف تيل إنه أنا أحصر، خصوصا بكيسات الكلاس 2، أهم شيء الدوف تيل بكلاس 2 إنه أنا أحصر الفلق مالتي إنه ما تطلع بالاتجاه الآخر. فتخيلوا وياي إنه أنا خليت هنا الأمالجم وسيت، ومن هنا مفتوحة، منها ممكن إنه تطفر الأمالجم هيك. بس بما إنه هاي منها صار حصرة هنا كونستراكشن ومنها عريضة، بعد ما راح تقدر الأمالجم تطفر هيك. هي هاي فالة الدوف تيل. هاي نفس الفكرة، بس هنا اكو خطأ بالديزاين انه ماكو اسكيرف ريفيرس كيرف. بس احنا هنا قصدي على الدوف تيل مالته. الدوف تيل هنا حلوة، انه هنا الامالجم اذا رادت تطفر منا بهذا الاتجاه ما راح تقدر تطفر، لان من هنا عندي شلون نقول دايمنشن عالي ومحاطة بكونستراكشن، فالامالجم ما راح تطلع. الفلات بلبل فلور. الفلات بلبل فلور ما راح اشرحها، هي نفسها موجودة
بالريزيستنت فورم، بس بالريزيستنت ما راح تخلينا الستريس مالتي يتوزع على الكل وما ينكسر. بينما هنا بالريتنشن راح تساهم بالريتنشن، هنا عندي فلات بالبل فلور، معناه انه الامالجم راح يطخ بكل اجزاء التوث سيرفيس، فراح يكون شلون الجنكشن مالتهم شلون نقول مساحة الجنكشن كبيرة كلش، هاي مصطلحنا. النقطة الرابعة انه انا عندي اكسترا ريتنشن مين، يعني ما اقدر اعتمد بس على اللي قلناها الدوفتيل او البكالول، يعني مرات اصلا متكسرات، مرات انا عندي بس بكالول، اللينجوال وول ماكو، مرات انا ما عندي ميزيلودس راح اسوي دوفتيل. هنا عندي اكسترا ريتنشن، بذني هسه كلش قديمات. طبعا هسه هنا أنا اللي جاي يشوفني ممكن يبلغ دكتور ياسر القيسي. فهذا الحكي ترى قديم، دا احكي لان اني اكاديمي موجود لحد هسه للاسف بالملازم، بس هسه هذا الشغل ماكو، يشتغلوا بس الاولد سكول دينتست اللي يشتغلون امالجم، وبعض اللي يشتغلون كومبوزيت. هذا الحكي يعني ما مقبول حاليا، انه انا اسوي بن. البن هو شنو البن؟ مثل البرغي او البسمار الناعم، اخليه بالكافيتي وابني فوقه الامالجم مالتي، راح يوفر لي سبورت نفس فكره ال سبورت وريتنشن، يوفر لي العفو نفس فكره الوول الموجود. او اخلي هول، اسوي زرف بالكافيتي مالتي واحشيه امالجم وابني الامالجم فوقه، فهذا راح يسوي لي ريتنشن، ما يخلي الامالجم همين يطفر. فهي هاي الفكرة من الاكسترا ريتنشن مين. طبعا اكو بعد انه اخلي وولز او اسوي ثقب اكبر او خط عمودي، هاي كلها موجودة. فهذني كلش قديمات. هيجي توث لما هسه واقعيا حاليا هيجي توث ما يعالجوا بهاي الطريقة، يعالجوا بالكومبوزيت، ومو هذا الكومبوزيت العادي يسموه indirect restoration. اخذ له طبعة واسوي له انلاي اوفرلاي، ذني اللي سامعين بيهن انتو بعدكم ما ماخذيه، بس راح تاخذوه على الكورس الثاني بالنظر كثالث. فهذا الحكي قديم، بس انتم مطالبين به ممكن امتحان، ممكن كسؤال، ولو انتم مو وزاري بس خاف السينيور مالتكم يجيب لكم هي السؤال، فاوكي انتم لازم تكونوا ببالكم. هاي النقطة الخامسة، هنا ما اعرف المنهج شلون جابوها ويا الامالكم، لان هاي النقطة خاصة بالكومبوزيت، انه الاسيد اتشنج مالتك وتخلي البوند، هذا ايضا راح يعطيك يعني ريتنشن، وهذا الشيء موجود بالكومبوزيت. بس ليش جابوه بالمنهج مالت الامالجم ما اعرف، بس انا ذكرته من باب انه اذا عندك امتحان، وكذلك امانه علميه انه موجوده باللكتشر. هسه نجي على الكونفينينس فورم. نفس ما قلنا الكونفينينس فورم انت لازم تسوي الكافيتي مالتك، والكافيتي هاي تخليك اول شيء تشوف زين اذا اكو تسوس او لا. ثاني شيء تسمح لك انه تعطيك accessibility، تقدر تدخل انسترومنت مالتك. ثالث شيء تقدر تخليك تشيل اي كيريز موجود بسهوله. هي هاي الفكره من الكونفينينس فورم، اللي هي نفسها راح تتعارض قلنا ويا النقاط الفوق اللي حكيناها، اللي هي وينها، اللي هي النارو كافيتي. قلنا اذا الويدث مالتي اذا اقلله راح يتعارض ويا الكونفينينس فورم، بس اذا ازيده راح يكون ديستركتيف للتو ستراكشر. نجي هسه هنا النقطة الخامسة اللي قلناها راح نذكرها بالاخير، هي الريموفينج ريمينينج كيريز. انت حددت الاوتلاين مالتك، خليته على الساوند تو ستراكشر، سويت الريزيستنت فورم مالتك اللي هي الفلات والراونديشن بالانترنال انجلز، والدايفرجنس بالديستال والميزيال وول. انه بجيت للريتنشن مين، سويت الدوفتيل مالتك وسويت الكونفرجنس بين البكال واللينجوال. ورا اشوف الكافيتي مالتك بيها كيريز، هسه شيل الريمينينج كيريز. وطبعا بالعيادات دائما ركز على البيرات اللي حجمها كبير، يعني راوند الهاند بيس اللي حجمه يكون لارج راح يفيدك اكثر من الراوند نفس الحجم الوسط او الصغير. الصغير لا تجيبوه، الصغير راح يسوي لكم يعني راح يسوي لكم اكسبوجر، لان راح يحفر بمنطقه صغيره وسريعه كلش بشكل عام، راح يزرف التوت وما تنتبه له. بينما الراوند الكبير لا، راح تسيطر عليه وراح تتحسس الحركه مالته. فهاي النقطه كلش مهمه. دا اشوف انه بالعيادات مركزين على بيرات التورباين، ومركزين على الانسترومنت الصغيره، باعتبار ان التوت هالقدوته. انت اوكي التوت هالقدوته، بس تجيب انسترومنت يعني بيرات كبيره حتى تسيطر بيها، لان هو امالجم اول وثالث راح يشيل زياده من التوت ستراكشر، بس انت لازم تحافظ على الفايتالتي مالت التوت. السؤال هنا يقول هسه المشتغلين اشتغلوا راح يذكروني، قسم منهم سألوني، سووا كلاس 1 وسووا فلات وول، بس شنو شافوا اكو بت سبوتاية موجودة، دكتور نشيلها لو لا؟ ايش شيلها. شلناها وكملنا. احنا من شروط مالتنا انه لازم يكون عندنا فلات وول. هذا الفلات هل يوجب علينا انه احنا لازم نشيل الباقة كليتها وننزل بيه؟ لا. اذا كانت عندك سبوتاية وحدة
تنظفها، صح يصير عندك ديبريشن، بس هذا الديبريشن تعدله من تخلي سمنت، راح تخلي سمنت نص مليم على كل الكافيتي، بس بهاي الدبرشن راح تسده وتخلي فوقه نص مليم، فراح الكافيتي مالتك تصير عدله. بس في حال ان انت عندك مالتيبل سبوت، مو سبوتة واحدة، اكثر من مكان بسبوت، فبهاي الحالة اول مرة شيلهن كل وحدة على حدة واجي قيم الكافيتي مالتك، تعال شوفها هل تشوفها نفس ما هي وتعدلها بسمنت، لو تقدر انه تنزلها كليتها. لان اذا تقدر تنزلها كليتها وتغلس وتخلي السمنت تقول السمنت يعدلها، فالستريس مالتك راح يصير على السمنت ويكسره. بس اذا كانت تقدر تنزلها فالافضل انه تنزلها وتحصل على فلات سيرفيس افضل. هاي شغله. ولازم انه احنا مو راسا ننزل نقيم الكافيتي بشكل صحيح، ما تعرف تقيم اكو يمك معيد، خصوصا الرابع، اني اكثر العيادات ويا الرابع. اكو معيدين ويانا هواي. اكو سينيور راح يكون همي موجود، فانت دائما تشيك ويا السينيور، لان اي مشكله بعد ما راح تقدر تصححها احتمال تصير. بس اذا سينيور صححها لك فخير على خير، نقذت البيشنت وانت تعلمت معلومه. النقطة الثانية انه انت دائما دير بالك لا تنزل ولا تشيل تو ستراكشر بكيفك. اول شيء لان هذا انت لازم تكون كونزرفتيف، حتى هو امالجم، لان هذا سن البيشنت يعني شيء غالي عليه، ما يصير انت تكسره بحجة انه هو امالجم. هاي وحدة. الثانية انت لازم تخلي ببالك ان انت هذا الشيء المستمر بالتو ستراكشر ممكن ان يخليك تضرب البلب، فلازم تدير بالك. ودائما اكررها انه لما تشتغلون بالسايد الميزيال مالت التوث ديروا بالكم وخذوا حذركم، لان هنا موجود البلب قريب. لما تشتغل بالديستال وول لا، هنا الحذر شوية يقل، تقدر تشتغل شوية براحة نفسية، لأن الديستال ما بي بلب، البلب مالتي مايل بالسنتر مال التوث على الجهة الميجيال مو بالجهة الديستال. هسه هنا نحكي على البلب بروتكشن، الحكي راح احكي كلش قديم، كلش قديم، بس جاي اذكر نفس ما قلنا للأمانة العلمية ولأن موجود باللكتشر. حاليا ماكو هالشي، لأن هسه اكو كومبوزيت. احنا نعرف انه اكو سمنت، بس انا اذا كانت عندي المنطقة كلش ديب، كلش يعني اشوف الشادو مالت البلب مثلا، او اصلا دايركت يعني انضرب البلب، اذا انضرب البلب فهي اكسبوجر، هنا دايركت بلب كابينج نخلي دايكل، ونخلي التي اف مالتنا اللي هي زنك اوكسايد يوجينول تي اف اللي تكون ميكسينج. هنا ما اخلي امالجم بنفس الجلسه. السبب انا قلت لكم بوحده من الفيديوهات الناشرها كهايلايت ستوريات، انه انا اذا خليت دايكل وفوقها السمنت وفوقها امالجم اسوي كوندنسيشن، فالكوندنسيشن القوه راح تنتقل للاكسبوجر سايت وتزيده، ما راح تحافظ عليه. فهنا أنا راح يصير عندي مشكلة، فأنا أخلي دايكل وتي اف ويروح ورا أسبوعين يلا يجي، أو ممكن شهر ماكو أي مشكلة، إلى أن يصير عندي بريدجنج بالدنتين مالتي. بريدجنج يعني تكون لي دنتين جديد يسد لي منطقة الإكسبوجر، بذاك الوقت أشتغل. هاي النقطة. بس هسه أنا هنا جاي أقصد بالبلب بروتكشن الاندايركت بلب كابينج. لما أجي أنا أخلي اندايركت، طبعا هي الفكرة العامة السمنت مالتي والكابينج ماتيريال اللي هي نسميها لاينر ما تعتبر جزء من التوث بريباريشن، وانما هي تعتبر جزء من عمليه الادابتيشن اللي جاي اسويها للكافيتي مالتي حتى تستقبل الريستوريشن. هي هاي الفكره. فاني هنا راح اخلي نفس ما قلنا اندايركت بلب كابينج، جاي اشوف الشادو مالت البلب مكان كلش ديب، ما اقدر اخلي السمنت، لان السمنت مالتي سواء كان زنك فوسفيت اللي هو الموجود تكون مالته حامضيه عاليه، ممكن اذا اخليه على الشادو مالت البلب راح يسوي لي مشاكل، يسوي لي اريتيشن. فاني هنا حتى اخلص من هذا الشيء اخلي لاينر اللي هو ممكن يكون دايكل، ممكن يكون ثيريكل، ممكن قسم يخلون جي اي سي، بس انا ما افضل الجي اي سي يكون جوا الامالجم، لان دائما اقول لكم انه يتكسر ما يتحمل الستريس مالت الكوندنسيشن. فافضل حال انه انا اخلي دايكل. بعد ما خليت الدايكل اخلي فوقه السمنت مالتي، السمنت اللي هو زنك فوسفيت، وفوقه الامالجم. بهيج حاله انا خلاص بالسيف سايد. بس هنا السؤال راح يكون انه انا ليش استخدم اللاينر والبيزس؟ البيزس يقصد به السمنت، واللاينر اللي هي الدايكل ثيريكل وجماعتهم. الفكرة ان انا استخدم هاي الماتيريال، اول شي راح تعطيني عزل، راح تعزل لي المكان، فما راح توصل لي يعني ما توصل لي حرارة وبرودة، ما راح توصل لي حرارة وبرودة للبلب، وراح احافظ عليه. ثاني شيء ممكن احافظ من خلالها على الفيتالتي مالت التوث. فاذا كان عندي دايركت بلب كابينج نفس ما قلنا اكسبوجر، اذا اخلي الفولينج فوقه راح يصير عندي مشاكل، لازم اخلي دايركت بلب كابينج ماتيريال، ويصير عندي بريدجنج بالدنتين، بعدين اخلي الامالجم. هاي نقطة. اذا كان عندي اندايركت بلب كابينج واخلي فوقها دايركت مباشرة السمنت مالتي، فالسمنت قلنا انه بيه حامضية، هاي الحامضية راح تاثر لي على البلب وراح يصير عندي تحسس، فاني استخدم اللاينر مالتي والبيزس حتى اخلص من هاي المشكلة.
بس اصلا اللاينر والبيزس ما موجوده بالكومبوزيت. فاللي يستخدم لاينر وبيزس والكومبوزيت يعني حاليا بعد خلاص انتهى عمرها. غلط. البحوث الجديده تقول انه انت في حاله الدايركتبل كابينج تستخدم ام تي اي، هاي منتهي منها. بس في حاله ان انت اندايركتبل كابينج لا تستخدم اي شيء، استخدم بس البوند مالتك اذا كان زين، نوعيه زين. ركزوا لي على هاي النقطه، اذا كان نوعيه زينه او راقيه. كان نوعيه لا شيء استخدم جي اي سي، لا تستخدم ثيريكال. الثيريكال قاموا يذبوا بالزباله ترى. يعني ركزوا على المعلومه اللي تاخذوها. هوايه يدزون مثلا دكتور سالت فلان وهيجي قال لي، سالت فلان وهيجي قال لي. اسالوا الرجال او مو رجال، انا مقصد الشخص اللي معلوماته حديثه تتطور بشكل مستمر، مو شخص معتمد على ملزمة كلية وماخذها كراس مال يحكي بيها بشكل مستمر. لأن ملازم الكليات كمنهج تقريبا أغلبه منهج قديم، ماكو تحديثات. فاللي يشتغل كومبوزيت ماكو اندايركت بالكابينج. خلي الكومبوزيت مالتك شرط ان يكون البوند زين. ماكو بوند زين ما عندك امكانيه تجيبه، ما متوفر، خلي جي اي سي. على الاقل الجي اي سي يعطيك اتشنج وبوندنج، مو مثل الثيريكال ما يوفر لك لا اتشنج ولا بوندنج. ما يعني ما من اقول اتشنج وبوندنج يعني تقدر تسوي له اتشنج ويعطيك ريتنشن. جي اي سي تركيب مالته نفس التوث تقريبا، بينما الثيريكال لا. نقلب وراه الفينيشنج. الفكرة من الفينيشنج انه اني اجي على الكافيتي اشيكها جزء جزء من الاوتلاين لحد ما وصلت. شكو شارب ايش تنشال، شكو توث بمشكلة الريجولاريتيز تتعدل. اشوف مثلا اذا عندي فد مشكلة بدوفتيل اصححها، كونفرجنس بمشكلة اصححها، الدايفرجنس مالتي كلها اعدلها. بس باعتمادها على شنو؟ على البير الاصفر. واذا ما تقدر، ما عندك البير الاصفر، نفس الهاند بيس مالتك البيرات الفيشر تقدر تستخدمه. بس انا الافضل دائما انه املغم او كومبوزيت استخدم البير الاصفر. اذا عندك الابيض بعد افضل، بس الابيض انه ميت، يشيل شيء كلش ناعم بحيث ياخذ وقت. فانت اذا ايدك شويه اسرع اخذ الاصفر او الاحمر همينه ممكن، ماكو اي مشكله. بس الاحمر يقص هواي. تقدر تستخدم الاحمر بمكان الازرق كقص ككافيتي تقدر تسويها. بس لما تجي تفنش لا، اصفر احسن شيء النوب الابيض. زين انا ليش اسوي فينيشنج؟ الفكره من الفينيشنج انت راح تحصل سموث سيرفيس. من تحصل سموث سيرفيس راح يصير عندك المارجنال جنكشن مالتك سموث. راح تحصل سيل قوي، وكذلك راح تحصل ماكسيمم سترينث للتوث والريستوريشن. ليش؟ لان راح يكون سموث بيناتهم، السطح سموث، كونتاكت بيناتهم كلش عالي. النقطة اللي وراها هي التويلت او ذا كافيتي. تجي هنا تشوف الكافيتي مالتك كلها باودر من الحفر، مي وجوز سلايفة ذا بدون ربر دام. تجي هنا تغسلها بالتربل سرنج، تغسلها تعقمها. شلون نعقمها؟ نعقمها مجرد قطمة بيها اي معقم، ماكو نوع محدد. حتى اذا بس كحول تمسحها، المهم تعقمها من السلالة الموجودة. تحاول تعزل بكوتر رول جديدة. تبي تحضر مالتك السمنت اذا تخلي الباند والريتينر حسب، وتكمل. لحد هسه تقريبا احنا خلصناها. هاي الاساسيات مالت الفانتوم كلها. اول ما تلزم البير وتسوي بنتريشن للفوسل لحد ما تخلصها. طبعا الستوريات الناشرها ومثبتها على الانستغرام هي تكمله لهذا الحكي، او شلون نقول انستموسس بيناتهم، اختلاط. فانت تقدر تشوف الستوريات المثبتة على الانستغرام وهذا البث تدمجهن سوا راح تطلع يعني خوش معلومة. اختصرت لك لكتشر كاملة بستوريات وهذا البث. يعني ان شاء الله نقدر نقول يعني نقصك انه بس تتدرب كأسنان مقلوعة او مختبر الفانتوم راح تضبط بعد الامالجام بشكل عام ان شاء الله. فهسه المساحة لكم. عندكم اسئلة بس لا تسرجوها على الجوجل، هاي يعني صورة المزحة. اذا احد عنده سؤال او استفسار خليه يسأل. البول كابينج. بالبول كابينج غير الجي اي سي شنو استخدم؟ حسب. اذا دايركت بول كابينج واحنا جاي نشتغل بامالجام فدايكل وخلي تي اف ويروح. اذا اندايركت بول كابينج بالامالجام فاخلي البول كابينج بالجي اي سي. هنا هم كد اندايركت بول كابينج بالامالجام فاستخدم الدايكل همينه احسن. بس شنو هنا اندايركت؟
بس اذا اجي ككومبوزيت، فالكومبوزيت لا تختلف. بالدايركت وول كابينج استخدم ام تي اي، بالاندايركت لا ما احتاج. اذا كلش اتبع مدرسه قديمه استخدم جي اي سي، بس الجي اي سي ويا الاملجم ما يتجمعن سوا، ما يتحمل القوه مال الكوندنسيشن، راسا يتفتفت من جوا. بعد موضوع سهل لو خلاص نفنش.